السلام عليكم، نتمنى تكونوا بألف خير إن شاء الله. بما أننا في فصل الشتاء والخريف، كنمرضوا بالزكام بالسعال، بالكحة. إذا هاد الكحة كتأرقنا، جبت لكم واحد 3 وصفات إن شاء الله فعالة مجربة ومزيانة بزاف، فيها مواد طبيعية جدا. غتنفعكم إن شاء الله، تنفع وليداتكم. نتمنى تجربوها لأنها مزيانة. سبحان الله، شي خطرة ما كيكونش عندنا السيرو في الدار، ولا كاين شي وحدين ما كيبغيوش ياخذوا السيرو من الصيدلي، كيبغيو مواد طبيعية. اذا هاد الوصفات مزيانين بزاف ان شاء الله غادي ينفعوكم. كاين واحد الوصفه اولى نعطيها لكم بعجاله، انا ما عنديش المواد هنايا، نعطيها لكم غير هكا اورالمون. نتوما اللي بغيتو خذوهم. كتجيبي واحد الكاسرول، كتغليها بالماء، تغليها مزيان، وتجيبي زيوت اساسيه ديال البابونج والزعتر والكاليبتوس، وديري فيها واحد 3 قطرات من كل حاجه، وتبلعي تسدي السراجم وتدوزيها في الدار، وافراد العائله كامل كيستنشقوا داك البخار. هذاك البخار مزيان كيفتح الانف والحنجره، ومزيان بزاف لهاد الفصل هذا. كيسخن الانسان بحال اللي كيسخن مزيان داك الكاليبتوس، وكتكون فيها رائحه طيبه في الدار، كتبقى رائحه طيبه ديال هاد الزيوت الاساسيه. قلت لكم الزعتر والبابونج والكاليبتوس، ديروهم في الماء مغلي غليان، وان شاء الله نتمنى الشفاء العاجل للجميع، وبالصحه ان شاء الله طيبه. بالنسبه للوصفه ديال اليوم، وصفه سهله جدا، مجربه مزيانه فعاله جدا. غادي نستعملوا هذا الخليط هذا، نديروه في الثلاجه، ومن حيت بغينا نستعملوه ندفيوه واحد شويه، ندفيوه غير الكميه اللي نحتاجو، ندفيوه ونعطيوه معلقه في الليل. معلقه مزيانه بزاف، معلقه في الليل مفيده وكتسرح الانف والحنجره. هاد الوصفه سيداتي فيها واحد الحفينه ديال العود القرنفل، لي كلو دو جيروفل. كناخذوا واحد هكذا، واحد الحفينه بحال هكذا، ونديروها في الفنجان اللي غنديروا فيه هاد السيرو هذا الطبيعي. هذا سيرو طبيعي. كنديروا فيه داك القرنفل، كنديروا نص حامضه، اولا داك السيترون ولا داك الليمون الحامض داك الصفر، كنعصروا نص حامضه ونديروها في داك الفنجان. وكاين واحد النصيحه بين قوسين، بالنسبه للعسل، ما عمرك ما ديري فيه معلقه د الحديد. دائما خدي هاد المعلقه هذه، كتكون مصنوعه من اللوح او الخشب العود. خديها وديري بها العسل، لان هاد المعلقه هي مزيانه، ما كتسربش في مواد يعني حديديه ولا ديال الالومنيوم ولا العسل، حيت كتلقى الحديد مع العسل كيفقد العسل واحد المكون طبيعي واساسي فيه. الوغ كنديروا هاد المعلقه هذه خاصه بالعسل، كنديروها، نديروا واحد المعلقه ونص صغيره د العسل، نخلطوا مع داك المواد هادوك، نحركوا مزيان، ونضيفوا الماء. انا الماء كنت غليته من قبل، خص الماء يكون غليان طايب بحال غديروا به اتاي. وغتخلطوا الماء على هاد 3 عناصر، العود القرنفل والحامض والعسل. الوغ كنكبوا فيهم داك الماء سخون، ونخليهم واحد 4 ساعات يتفاعلوا. خليوهم واخا حتى خليهم يتفاعلوا مزيان مزيان، خليهم هكذا يتفاعلوا. بحيث كيدفى شويه كتعطيوه كتناولوه بمعلقه هكذا، ولا كتشربوها كانتزان حتى هي مزيانه. هادي مزيان محلول مزيان بزاف، تقدروا ديروه في الثلاجه، ولا كنتو بغا حتى جيتو كتجبدوه تدفيوه واحد شويه، اي واحد بحال غدفيو اتاي، وكتاخذوا معلقه ولا 2 معالق. مزيان بزاف الحنجره والحلق، كيسرح الحنجره كيسرح الحلق. انا هذاك العسل اللي كنت خديت ديال الكاليبتوس، كنصحكم تاخذوا العسل الكاليبتوس، مزيانه بزاف، فيه واحد الحروره زوينه ومزيانه بزاف لهاد الكحه هذه. اذا العسل كاين بزاف الانواع. طيب اولا تاخذوها طبيعيه، من احسن طبيعيه. ثانيا خذوها تكون ديال الكاليبتوس، لان هي اللي مزيانه في البرد والحنجره والزكام، مزيانه بزاف، كداوي، عندها النتيجه فوريه. كتحسوا بلي عندكم تحسن في الحلقه ديالكم، كتحسوا بلي واحد دغيا مشات ديك لاطو مشات. ونتمنى ان شاء الله الشفاء العاجل للجميع. بالنسبه للوصفه الثانيه سيداتي، حتى هي ان سيرو طبيعي مزيان بزاف. كنجيب واحد حامضه، كنقطعوها هكذا دوائر شرائح، كندير واحد الكميه على حسب الافراد. انا درت واحد 2 ديال شرائح ديال الحامض، كنديرو هكذا. كنجيبو ايضا واحد الشرائح ديال السكينجبير طري، كنجيب واحد 3 صغيورين هكذا على حسب افراد الاسره. كنجيب، انا درت هنايا واحد الكميه هذه كنديروهم تما.
كنجيبو ايضا الزعتر او اوراق زعتر، الورق ديال الزعتر، ندير واحد الحفينه ديال ورقه الزعتر ايضا نديرها مع هاد السيغو هذا، نديرو هذيك الاوراق. وايضا دائما العسل ديال الكاليبتوس دائما حاضر معنا، العسل مفيد بزاف لهاد الوصفات وماده اساسيه ضروريه. كنديرو الماء حتى هو كيكون غليان، ما نعمروش بزاف باش كتجينا داكشي ثقيل يجي بحال انسيغو. مزيان بزاف هاد المحلول هذا، فعال ومجرب، سيغو طبيعي ديال هادو ديال جداواتنا. الا بغيتي تقولي هاد الافكار ديال جداواتنا كيقولوا استيوس غرامير. دونك كنجيبوا العسل بنفس الملعقه ديال ديال اللوح، ونديرو في ديك لاطاس ديك الفنجان، نديرو العسل ونخليوه داك المحلول حتى هو واحد نص ساعه يرقد مزيان. خصو يرقد بحال كيعقد، غادي يبقى يعقد شويه، حيت كيعقد نصفيوه بيان سور، نصفيو من داك الزعتر وداك الحامض كيكون طلق خلاص ديالو، داك السكينجبير، ونصفيو نديرو فواحد القاروره ونخليوها. الا كانت عندكم مدينه بارده ما فيهاش حراره كتخليوها غير برا من الثلاجه ماشي مشكل، ولا كانت عندكم مدينه هكا دافيه ديروه في الثلاجه. ملي تبغيو تستعملوه جبدوه دفيو واحد شويه، واحد المعلقه ولا جوج، وخذوهم بحال تاخذوا السيرو، معلقه صغيره، معلقه ما تكثروش منها بيان سور، بحال الطفل الصغير معلقه صغيره، والانسان الكبير كيكون كياخذ معلقه كبيره. سيداتي لاحظتي هاد السيرو ما فيش مواد حافظه، طبيعي، ما فيش مواد كيميائيه، ما فيه حتى شي حاجه، مزيان بزاف. انا كنستعمل بزاف هاد لي غوميد هادو ديال الدار، حيت مواد طبيعيه ومفيده للجسم وفعاله ايضا مزيانه. دونك كتحرك مزيان هاد العمليه، كتحركيها مزيان، نحركو نخليوها نصف ساعه حتى كتجمع راسها، وكنصفيوها وكما قلت لكم نخليوها واحد القاروره، ناخذ منها معلقه ان شاء الله بالشفاء العاجل. ايضا بالنسبه للوصفه الثالثه سيداتي، هذه الوصفه الثالثه هذه سيغو تا هو مزيان بزاف، انا كنعملو بزاف باستمرار. كنجيب معلقه العسل صغيره، معلقه او كبيره على حسب افراد الاسره. كنجيبو واحد نصف حامضه كنخلطوها معاه. صدقيني هاد لا غوسيت هاد مزيانه بزاف، وكتحيد الكحه، كتحيد السعال، كتسرح الحنجره. كنديروا معلقه صغيره ديال القرفه. القرفه ايضا مهمه بزاف، فيها واحد الماده كتفتح داك اللوزتين. وايضا حتى الزعتر تا هو مزيان بزاف، دواء طبيعي مزيان بزاف. وكنجيبوا الزيت البلديه حتى هي كتسرح كتسرح الحنجره. هذيك الزيت البلديه مزيانه بزاف. الوغ فيها 4 المواد، فيها العسل وفيها الحامض 5، وفيها القرفه وفيها الزعتر وفيها زيت البلديه. الوغ كنحركو مزيان مزيان. اذا كندير واحد القاروره، ما نصفيوهاش بيان سور، هادي كلشي مطحون، نديرها في واحد القاروره ديال السيغو. عندنا شي قاروره ديال السيغو قديمه ما فيها باس نديرو فيها. هادي بلا ما ديروها في الثلاجه، خليوها حدا لولي ديال الطفل او ديالكم، خليوها عندكم. الا قطاتكم السعله في الليل او الكحه، الا قطتكم في الليل كتكون عندكم واحد المعلقه صغيره حداها، ديك الاخر كتاخذوها السعله كتختفي في البلاصه، ما كتبقاش في ديك السعله. هادشي محلول مزيان طبيعي، فيه العسل مزيان تاع الكاليبتوس. نتمنى يعجبكم هاد الوصفات سيداتي، ونتمنى الشفاء العاجل للجميع بحول الله، والى اللقاء.